السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محبي الأثاث أينما كنتم، أثاث ثقة ترحب بكم. خوتنا رانا متواجدين دائما وأبدا بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية بازا. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا محبي الأثاث الفخم، محبي الغرف النوم الفخمة، اليوم عودة ولات la chambre piano. خوتنا la chambre piano راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقه، مصنوعة كامل en bois hêtre. خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني الخشب الزان، فيها quatre portes coulissantes، اربع ابواب منزلقه، خدمة تاعها بزاف شابه خوتنا. وشوفوا la finition تاعها خدمة ما شاء الله خوتنا، شوفوا خدمة تاعها الله يبارك، même ال veinage تاعها بزاف شباب. فيها هذا ال motif خوتنا اللي راهو جاي على شكل بيانو خوتنا، في هذا التدرجات خوتنا يجي على شكل تدرجات موسيقية، خدمة ما شاء الله. شوفوا من تحت كيفاش مخدومة، يعني خدمة تاعها بزاف شابه الله يبارك ما شاء الله. وفيها هذا ال deux portes تاع ال milieu sifflet، يعني خدمة تاعهم بزاف شابه كيما راكم تشوفوا. الراية تاعها glissante، ouverture facile، خدمة ما شاء الله. وزدنا درنا لكم هذه المرآة اللي راهي جاية بال noir خوتنا، اللي زادت طبعت la chambre تاعنا. كما كنت نقول لكم la chambre راهي très bien finie، خدمة ما شاء الله خوتنا، خدمة تاعها بزاف بزاف شابه، يعني الله يبارك. الان بعد ما شفنا الشكل الخارجي تاع الغرفة ندخلوا للهيكل الداخلي تاع الغرفة تاعنا. عندكم هنا une poignée en bois hêtre خوتنا كيما راكم تشوفوا، تفتح وتغلق منا كيما قلت لكم، رايه glissante عفوا، ouverture facile، خدمة ما شاء الله. الجهة اليمنى تاع المشاهدين عندكم quatre étagères خوتنا كيما راكم تشوفوا، plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات. خدمة تاعها بزاف شابه، ترفد خير وبركة، خدمة تاعها ما شاء الله. شوفوا la finition تلقاوها من الداخل ومن برا. الجهة اليسرى كيما الجهة اليمنى تماما، عندكم quatre étagères كيما راكم تشوفوا الان خوتنا، plus le bas 5 étagères، يعني خمسة دفات، خدمة تاعها الله يبارك ما شاء الله. الان نروحوا للابواب الوسطى. عندكم هنا les poignées هنا يا خوتنا كيما راكم تشوفوا، واحد على اليمين واحد على اليسار. تقسيم هنا راهو يعني la chambre في ال milieu راهي مقسمة بطريقة جميلة وجميلة جدا. عندكم deux espaces خوتنا، عندكم étagère على الجهة اليمنى و étagère على الجهة اليسرى، espace pour la tringle على الجهة اليمنى و espace pour la tringle على الجهة اليسرى. standard 60 خوتنا اللي راح ترفد لكم les costumes و les robes تاع النساء، يعني خدمة تاعها بزاف بزاف شابه كيما راكم تشوفوا. كذلك هنا راهي en bois hêtre خوتنا، خدمة ما شاء الله. هذه هي la garde-robe تاع غرفة نوم بيانو خوتنا كيما كنتوا تشوفوا فيها. الآن ننتقلوا الجزء مهم من الغرفة اللي هو le lit تاعها كيما راكم تشوفوا فيه. le lit تاعها خوتنا اللي راهو جاي كامل en bois hêtre خوتنا. عندكم هنا في la tête de lit تاعو راهو ب skaï، خدمة ما شاء الله skaï ب noir، و encadrement هنا خوتنا راهو كامل en bois hêtre بال 45 خوتنا كيما راكم تشوفوا. le lit تاعها راهو standard 1 متر 90 على 1 متر 60، خدمة ما شاء الله. وشوفوا le petit dossier تاعها راهو كامل en bois hêtre خوتنا كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله. الان ننتقلوا la table de nuit تاع الغرفة تاعنا. la table de nuit خوتنا عندكم قاعدة زجاجيه ب noir، عندكم deux tiroirs مراية télescopique، ouverture facile خوتنا. السمك تاعها عارض بزاف اللي راح يرفد اكبر عدد ممكن من الاشياء واللوازم، خدمة ما شاء الله. بعد ما شفنا la coiffeuse ننتقلوا جزء لا يتجزأ من الغرفة واللي هي la coiffeuse خوتنا. بعد ما شفنا la table de nuit عفوا نروح نشوفوا la coiffeuse. هاي ليكم la coiffeuse اللي جاي style bureau، فيها العديد من les tiroirs خوتنا كيما راكم تشوفوا. l'encadrement تاع المرآة هنا راه كامل en bois hêtre خوتنا، كذلك راهي مخدومة بال 45 هنا، خدمة ما شاء الله. عندكم قاعدة زجاجيه ب noir، وعندكم six tiroirs خوتنا، ثلاثة على اليسار وثلاثة على اليمين، ouverture facile كالعادة خوتنا. راهي télescopique، السمك تاعهم عالف بزاف، خدمة. ما شاء الله خوتنا كيما راكم تشوفوا، خدمة الله يبارك. هذه هي la chambre piano خوتنا، السعر تاعها 22 مليون 800، بالنقل والتركيب مجانا عبر كامل ربوع الوطن. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره هنا في الاطار الاحمر. خوتنا اتصلوا بينا، ما تردوش عفوا. اثاث ثقة دائما في خدمتكم، اثاث ثقه، جوده تستحق الثقه. سلام.